ايا les cadeaux les cadeaux les cadeaux، الاخر ما يديش. ايا les cadeaux les cadeaux. ايه وجا نوال. اسمي بابا نوال، قادر روحك قبل ما نضربك ب manche balai نحي لك وجهك. اسمع وليدي، الله يسجيك، ما نلقاش عندك جبه تاع الورد؟ او ما كاش الحاجه، ما كاش. هادو les cadeaux عشوائيين، ça dépend واش تلقى فيهم. تو زهرك تحفر قبرك. صفر وجهك يا المرغوان. يا ودي راهي ديري الحنة ورقدي الحاجه، قلت له جبه تاع الورد فلاح انايا. اسمع الحاج. تما العالم كاع يعيط لي بابا نوال، لهنا يعيطوا لي الحاج. ما نلقاش عندك كاش مصباح يضوينا الطريق؟ هم يطيحوا لنا الاشياء انا وصديقي ابراهيم في الليل وما نلقاوهم. يا ودي تضوي روحك وما تضوي الطريق، تا complet ياك طافي. هكذا ما تحبوش الرجال انتوما تحبوا هذوك العرايا يلبسوا فولارات يقريسوا فلاري. او انا في كيكش باطل راح الراق، انايا الركبة الاولى راني ثم عيش هنايا السكالوبي نوض لي في راسي. اسمع يا ايها الزنديق الكافر الفاجر الداعر الفاسق. هذو قال اخ. نعم، وساحر ايضا. أوه. استحي على نفسك، فهذه الاحتفالات من شيم الكفار، لعنك الله. خلاص ما حنا الاخ، اني رايح. هيا خاوتي، بقى cadeau الاخر شكون اللي يديه؟ يعطيني اياه، فلا في ذلك حرج. اه.